بغيتينا نشوفوا بلادنا تتنهب ونبقاو ساكتين؟ نشوفوا السرقة والخيانة والرشوه ونبقاو ساكتين؟ ضحكوا عليه وحاربوه، ولكن حيت ربي كبير. فيلم سعيد الناصري بسبب الدعم ديال المغاربة وصل لاكثر من 3 المليون ديال المشاهدة في اليوتيوب، وهذا الشيء راه في اقل من يومين. الفيلم اللي تمنع من طرف القنوات المغربية ويمكن حتى في السينما، هذا الشيء كامل حيت كيدافع على الدرويش. ولعل هذا المشهد غيبقى تاريخي في تاريخ السينما المغربية. حنا ناس مزيانين، عمرنا ما كنا حاقدين. نتوما واخدين المناصب العليا، كتقريو ولادكم في الخارج وكتداواو في الخارج وكدوزوا حتى ال congé ديالكم في الخارج، وحنا فرقتوا علينا الحقره، حقرتونا وسط ولادنا ووسط والدينا. خاصكم تعرفوا اننا مواطنين صالحين، ويمكن تنحبوا بلادنا اكثر منكم. وقت ما احتاجتنا احنا واجدين.